عليكم خوتي وخواتاتي، حاليا جاتكم ان شاء الله بحامض مصير باذن الله. غنبداو عندنا الملح. عندنا الحامض غنغسلوه مزيان جدا، يعني جدا غسلوه مزيان. من بعد نبدا ان شاء الله نديروه في الكسكاسي فور. حنا ما بغيتش نطول عليكم فيديو لاني داير واحد اخر غنوريكم. عندنا هو من بعد غسلناه درناه فورناه، هو هذا شي 5 دقائق حتى كيولي لنا شويه سخون، جلده سخونه. عاد كنحيدوه. بعد حيدناه ها هويا فورنا، يعني قلنا 5 دقائق او 4 دقائق، المهم تيسخن الحامض. الا اللي ما عرفش المبتدئين، انا كنهضر على المبتدئين، يعني 5 دقائق. واللي ما عرفاتش كتقلب الحامضه هكا كتلقاها سخونه. عندنا زلافه الملح. انا كندير الحلوه بلاص بهذا السطل هذا، فيه كندير حامض مصير باش كيبقى لنا شاد. من بعد غنفلحوه، غنديرو نجيو غير رويص نفلحوه. الوالده كتساعدني، وريه ماما واضح كتفلح غير من هنا، كتفلح غير من رويص غير شويه، ما ندخلوش الحمال داخل. هانتوما قدامكم غير الرويص ديالها كنمشيو هكذا. حنا فتلا خسرنا الوقت شويه، درنا شويه في السطل. دابا ماما غتصفى في السطل، خصو يتصف مزيان ويتكوانسه. واخا ماشي مشكل يبقاو لنا واحد جوج من الفوق ولا شي حاجه، ماشي مشكل. المهم من غادي نديرو ان شاء الله نعمرو بالملحه مزيان. صافي هو هذا صفاتو الوالده. بعد كدير الملحه. عندنا كيلو ونص هاد الحامض، وعندنا ديال الملحه هي هذه زلافه الملحه، حيت الملحه هي المعقم ديالو. عندنا واحد معلقه سنيده هي هذه، هو المعقم الاساسي ديال الحامض المصير. عندنا واحد الجريده لهيه في القنيت ماما تيعجبها الربيع كديرو سميتو، يعني دايره مده شهر. هو عندنا داك الربيع تمايا تا ولا تبارك الله صفر. عندنا معلقه زيت البلديه او زيت العود، اللي عنده زيت العود يديرها، اللي عنده زيت المعده يديرها على حسب. ماما الماء تنعمرو السطل فوق هذاك فوق الحامض، تنعمرو الماء مزيان. هو من بعد زيرناه ما بقاش حدنا الحامض طالع من الفوق، خصو ضروري يزير الحامض ما يبقاش طالع من الفوق. يعني تقريبا لتر ونص الماء، يطريو نص الماء يعني. وزلافه الملحه يعني باكيه ونص. الملحه على حسب كل واحد شنو تيدير، واحد كيدير ملحه حيه، واحد كيدير الملحه ديال الحمامه. وعندنا حنا واحد الحامض هو مصير هذه مده 3 سنين، ها هو مازال صحيح ما فيه والو. 3 سنين تبارك الله، ها هو ما خاسر ما حتى حاجه. هذا درت له الموس، ضرب هذا الموس هنا في جنيب هي واضحه. نتمنى تشاركوني بلايك والتعليقات ديالكم، حالي ما كتبغيكم بزاف وشاركوني بالحب ديالكم والحنان ديالكم. وعافاكم عاونوني خوتي في اليوتيوبر، عندي القضيه شويه الحركه ميته في اليوتيوبر. ونتمنى نلقاكم فيديو جديد وصحه جديده ان شاء الله، ويزال لنا الوباء في المقارب. والسلام عليكم ورحمه الله.